علي يلا تعب عندك الطلبة وشفنا يوم ما نزل انا ما اكون مبكر لا معاك بعد ما تخلص هنا على مكتب يوم الأحد مساء خبرونا طوارئ تل تمر بسقوط قذائف على هالمنطقة، مخرج المحطة ومنطقة أم كيف. جينا مباشرة على هالمنطقة، تبين عندنا أنه القذيفة اللي ساقطة ضاربة فازين للتوتر ال66، الفاز التحتاني والفاز الفوقاني للدار المزدوجة المغذية من المحطة الرئيسية إلى محطة تل تمر. ظلت تل تمر تقريبا قرابة اليومين ثلاثة بدون كهرباء. المسافة تقريبا دائما احنا نجيب قرابة الفتحة فتحتين حسب العطل. خبرونا طوارئ تل تمر انه في فازين مقطوعات، فاحنا نحسب حساب انه الفاز ما بين البرج والبرج المسافة بين ال 250 لل 300 اوقات 200 حسب طبيعة الارض، فاحنا نحسب حساب انه 250 فازين 500 متر بمقطع 240 ميلي.